مال سوق بغداد وقفة العصر، ما شاء الله خير من الله، ربي يحفظ الجميع. جميع ايام الاسبوع من الساعة 3 العصر لحد 7 المغرب، مشاهدة ممتعة. زوج على 15,000 وبهم مجال، هاي البصاروة. زوج على 15,000 وبهم مجال، البصاروة. ليش تكذب؟ 15. تاك على 15. تاك على 15. هذا الدجاج العربي. هذا سعره 30,000، ديش اسباني سبرايت. تك على التكالة. تك ب3 وذني على 7. زوج ب7؟ تك ب7. تك ب7 ذني مكعكلان. هذا بديش. نور حبيبي حسوني، الله يحفظ لك اياه اخوي على راسي. بيش هذا؟ ايش قد هاي الكمرديات حبيبي؟ زوج ب30 هاي الكمرديات. هلا حبيبي، انت شلونك؟ خير من الله ما شاء الله. اليوم سوق بغداد، سوق بغداد وقفة العصر. الله يساعدك عم ابو هبه، شلون اخبارك؟ مشتاقي لك يا طيب. فدوى لوجهك، اكمل تصوير رحم الله والديك. شلونك حبيبي؟ يصور وينشر على اليوتيوب. خدمة الطيبين. على ايش قد؟ على 15,000. زوج على 15,000. زوج على 15,000 ذني. ذني زوج على 15,000. امهات عيون سود. زوج على 8,000. هاي توب. يلا واصل. هاي ولايفه. هاي ولايفه. 42 العدد. زوج على 35. زوج 35. اليفات. قنادير مال بيت اليفات. وربي يرزقك يا غالي ونور هذا البطل وياهن. ايش هاي الزواجل؟ زوج ب6. زوج على 6,000 هاي الزواجل. هاي الزواجل الزوج على 6,000. شلونك حبيبي؟ السلام ورحمة الله اخوي. نور حبيبي، ربي يحفظك اخوي. هذا الدجاج العربي زوج على 40,000 وبهم مجال. خانة مالك. 5 دجاجات وديج عربيات. زوج على 40 وبهم مجال. تك على 20. ليش التك ذني؟ هذا 5، هذا على 2000، هذا 4، هذا 3. تسلم يا غالي. هذا ب 15,000. زاجل انجليزي كاريه. سعره 15,000 ذني. على 10. تك ب 10. رابطه؟ اي رابطه ذني. هذا ب 10. كاريه. عاشت ايدك حبيبي. على ايش قد هاي الهنادي؟ على 10. زوج على 10,000. زوج على 10، 4 طائر و4. بس تعرفوا شنو؟ زوج على 10,000. تسلم حبيبي سيد. هذا سعره 100,000 دره. والبلابل تك ب8. هاي البلابل وحشيات، بلابل وحشيات التك ب8، وهذا الدرة ب100. الخوته سود زوج على 15,000. هاي الخوته السود زوج على 15,000. هذني على 15، هذني على 20، هذني مكعكلات الزوج على 20، وذني الزوج على 15. الزوج على 15، هذني الزوج على 20. ايش قد ذني؟ عمره على 20. هذني على 20. محيرات؟ اي مخاليف. هذني مخاليف محيرات ما معروفات، الطواير من الفحل على 20. هاي الحمر، هاي الحمر على 20. زوج على 8,000. هاي التور، هاي التور الزوج على 8,000. الزوج على 8. على ايش قد ذني؟ على 6 الزوج. بدرنقه ب8. بدرنقه ب8 والتور على 6. بيت ذني؟ ذني زوج ب7 وبيهم مجال. زوج على 7 وبيهم مجال، بيعه واحدة. حيا الله احمد الشمر يا اخويا. على ايش قد ذني الحمر؟ على 20. حمر الزوج على 20. هاي الاراف البسود. الزوج ب30 اراف البسود. هاي الحبريه بيش؟ 5. والحمر؟ حمر 2. تسلم يا ذهب صافي، رحم الله والديك حبيبي. ابو كاظم الغالي حياك الله، شلون الصحة؟ مرتاح ان شاء الله؟ ايش عندنا هنا؟ على 3000. تك ب3؟ تك ب3 الزوج ب6. تك ب3 الزوج ب6 ذني. لقط على 3 لقط. تك ب3 الزوج ب6. جواب 1000. هنا تك ب1000. جواب 1000 دينار. هنا تك ب1000 وهنا تك ب3. ايش عندك بعد عين ابو كاظم؟ تك ب3 الزوج ب5. تك ب3 الزوج ب5. هذا سطيح وهذا اللي همه. هاي على 3 الزوج ب5. تك ب3 الزوج ب5. بعد قلبي. هاي جوا على 2000. هنا تك ب2000. بعد عمري. هنا تك ب2000. هنا تك ب3 الزوج ب5. بعد قلبي. تك ب3 الزوج ب5. بعد روح. تك ب3 الزوج ب5. وهنا تك ب2000. هنا تك ب2000. ب2000 دينار. هنا ايش عندك؟ هاي بصاروه تك على 5. تك على 5000 هاي البصاروه. ويان هاي الكمرليه. هاي تك ب5 هنا؟ هاي تك ب5. هاي تك ب5000. ربي يرزقك حبيبي ابو كاظم. بعد قلبي. ايش عندنا بعد؟ هاي الزبيريات. زبيريات هذا شو اسمه؟ راح من بالي. اي ايراني. ليش؟ بعد قلبي. ليش يا حبيبي؟ تدلل حبيبي انت وياها. بعد قلبي هذا ب10. اي هذا التك على 5. هذا ب10 وذني التك ب5. تسلم يا ذهب صافي يا ابو كاظم الغالي، حياك الله. لان ايش عندنا هنا؟ جاي مصلاوي وطيره طيرتين. ليش؟ وهذا بولندي فحل. تك على 5. هنا التك على 5000. حبيبي ابو كاظم الغالي. لا تنسون حمودي بال like والاشتراك. تعبان ويانا بعد روحي. بالخير والبركة على التبليط. بعد تستاهلون. مرة والدي. على ايش قد يا اخويا؟ على 14 وفيها مجال. على 14000 بس فحل؟ لا والله طواير فحل. طواير فحل على 14000 وبيهم مجال. شعب احمر ونشوف صبره تحت. نعم. على 14 فيها مجال. على 14000 وبيهم مجال. 20 واحد. خانة اخونا الطيب جاسم ابو حسين. والله واجك يابا جاك البركة. هذني هنا تك على ايش قد؟ اي. هذني بصاروه تك على 4 والتار ب 2000. تار ب 2000 والبصاروه تك ب4. تك ب4. عاش ايدك. هاي الزواج الحمر. هذين زواجي على 8 قفر. زوج ب8 زواج الحمر. 8 على 8 هاي الزواج. هاي تور. هاي تور هذا باذنجانيات حبريات. اي. على 12. زوج على 12000 على 10 هم يا رحمن. خلي رافي البيش. هذه شبه صاروه. اصور استاذ محمد. تسلم. تسالي. هذا ترى كلهم حبريات وباذنجانيات. وما طيورك حلوة مثلك حبيبي جاسم ابو حسين الغالي، ربي يرزقك يا غالي. هذني على 10 نهايتهم، ذني على 8 نهايتهم. تدلل جاسم ابو حسين. ايش الزوج؟ على 30. زوج على 30. هذا الدجاج العربي. هذا الدجاج العربي الزوج على 30. يوتشو دجاجات الزوج على 30. زوج على 30 هذا الدجاج العربي. ذني مفوطات. تدلل حبيبي. مفوطات ذني زوج على 45000. حمام مازينه مفوط. بيت ذني البشات حبيبي؟ عيني ذني ب10 الوحدة على 5. تدلل حبيبي انت والبشات مالاتك. اشكرك. بس عندنا بعد بس حليب. على ايش قد الحليب؟ الحليب 2.5 2000 مو مشكلة. عاشت ايدك. مال جمس لو مال هوش؟ لا مال هوش. عاشت ايدك. والدهن الحر؟ الدهن الحر هذا ب 15. ليش هذا؟ ب 15. دهن حر هذا ب 15000. ايش قد هذا؟ ايش كم لتر؟ لتر واحد. زوج على 45000. فوطات. زوج على 17000. حمر. زوج على 17000. ذني الزوج على 17000. مو عربانه. حمر صغار ذني الزوج على 20000. الزوج على 25 على 25. العفو شباب على 25. حمر صغار. حمر حلوات مكعكلات على 25000. على 25000. عدد 25، عدد 25. تسلم حبيبي، سوي زحمة عليك. على ايش قد هاي الزواجل؟ زوج ب8 هاي الزواجل. هاي فوق لاني ما ذبح. لاني ما ذبح؟ خطيه ما يطيرن يعني ابد؟ من خلي يطيرن خطيه معود. هذني على 8، هذني ايضا على 8. عنده مال مطيار وعنده مال ذبح. يابا يابا ذني سوي تصريح خطيه خلي يطيرن بعدين نذبحهم ما يخالف. تك ب4، الزوج ب8 هاي الزواجل. على ايش كذا؟ 15 11 فحل و4 طواير. 11 فحل و4 طواير على 18,000. وين الطير؟ هذا اللي يطيرن بالأمين. هاي الزواجل التك ب4، الزوج ب8. طيرة وفحل ذني افريقيات ب60,000. افريقيات ذني ب60,000 نهايتنا اخويا، نهايتها 60,000. على 20,000. رافل باصفر ورافل باحمر. وهنا سعر التك 8000 و10000 و15000 كل من بسعره. هذني بسيفسات الزوج على 65,000. سيفسات ذني الزوج على 65,000. مخاليف كلها سيفسات مخاليف. الزوج على 65,000 وبيهم مجال. وهذني التيديات حبينا بس نشوفكم اياهن بالخير والبركة على خدهن، شايفين الف خير اشتروهن. هذني تيديات مشتريهن اخواننا الطيبين، شايفين الف خير. يابا يستاهل من عمك الغالي. هذني 400 مخاليف، 400,000. 3 ديوشه ودجاجه، 3 ديوشه ودجاجه هراتيات مخاليف 400,000. على ايش قد هاي الفحل؟ على 35. على 35,000. ايش قد العدد وين تطير عيني؟ فحل بشهر اباني يطيرن. 31 فحل. 31 فحل يطيرن بشهربان. زين انت ليش ما تروح الشهربان يابا بهاي النظارات مالتك اللي تخبل اليوم؟ ما تركس اليوم. مو واقع بالنقره. لا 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 ابو عباس الغالي. حبيبي حياك الله. نهايتها على 35؟ لا بيها مجال. على 35,000 وبيهم مجال. توثيق بيهن مال المطيار؟ سطحها موجود. سطحها موجود وتوثيق مال المطيار بالموبايل تسجيل كامل، وربي يرزقك يا غالي. الله يستر عليك حبيبي. 13 فحل و8 طواير، 9 طواير. 9 طواير و13 فحل، على ايش قد؟ على 28. على 28,000. مطيار؟ مطيار ومخاليف. مطيار ذني ومخاليف عمرهن حلو. على ايش قد حبيبي؟ 28. على 28,000. 9 طواير و13 فحل. هاي الحمر الحلوة تلقوها يم اخونا الطيب اثير ابو عباس. على ايش قد اخويا؟ هذني ب 65 4. هذني ب 65,000 طيره وفحل وياهم بناتن مساكي. مساكي نجفيات مكعكلات؟ مساكي نجفيات مكعكلات. تحاجيل وكعاكيل ذني. ايش عندنا بعد حبيبي ذني؟ شنو دماكش؟ ذني دماكش زوج ب 30. والكرنكو؟ الكرنكوات ب 100 طيره وفحل. عاشت ايدك الكرنكو شوفنا اياهن حبيبي. تفضل اخوي. هذني 100 الكرنكو طيره وفحل. وذني؟ هذني مساكي واحد ب 40 طيره وفحل. هذني ب 40. وذني الكرنكو؟ ذني هن وبنات 150 4. ذني 150,000. هذا الحمام الجميل تلقوه يم عمنا الغالي عماد الساعدي. هذني النجفيات؟ هذني طيره وفحل ب 40. والمفوطات؟ المفوطات ب 75. ذني الميرو؟ الميرو زوج ب 40. زوج على 40. حبيبي عمي عماد الغالي. ذني شنو ذني؟ دماكش؟ لا هذني قوقازيات ب 60. قوقازيات ب 60. وذني بيش قلنا؟ ذهب صافي. انت عمي عماد الغالي تعالوا له ما يقصر وياكم. الله يسلمك. زينات على ايش قد ذني؟ حبيبي هذني الصغار على 25. نعم. وذني الكبار واحد 35 بلابل درجه اولى وبيهم خير ودلو الشباب و like متابعه على ابو جاسم. وهلا وعيني هلا. وهلا وحبيب قلبي هلا وعيني. عيني انت هذني على ايش قد؟ هذا الواحد على 10 ابو جاسم حبيبي. هيك على 10. اي بلابل وحشيات. بلابل وحشيات درجه بيهم مخاليف وبين حايلات. اي وعلق رايه امان الله قرايه full. ويجي وما يقرا يرجع بفلوسه. ليش هذا؟ هذا 25. هذا ب 25,000. دجاجات ذني لك؟ يلا okay حبيبي. هذا الشاي الزين لابو جاسم. عوافي عوافي عمي. اسمه ابو جاسم حبيبي. واصل الشاي مالتك يا طيب ربي يرزقك. تعال حبيبي هنا، تعال يا عمك ابو الزينات. بيت ذني 30. هذني ب 30. المجال 25. ب 30 ب 25 هم يرهمان. اي عندك عربيات بعد؟ عندك عربيات؟ بيت زوج. زوج على 30. ديوچه ودجاجات. ديوچه ما شاء الله خشنات. بس اثنين ديوچه ابو الزينات. اثنين ديوچه. بياضات الدجاجات. دجاجات بياضات. شرط المبياض. عاشت ايدك حبيبي. الحبيب جاسم العلم. نهايتن ايش قد؟ 30. نهايتن 30. عاشت ايدك عمو حبيبي تعبناك. رحمه على والديك عين ابو الزينات. زوج على 30 التك 15. اثنين ديوچه وخمس دجاجات. هاي البراجه هنا مال الحمام هذا كامل ب 250، وهذا ب 50,000، هذا ب 75، وهذني الواحد على 100. هذا كامل وهذا بعده ما كامل، وبخدمه الطيبين. سين BRC عم ابو رعد بعده ما كامل هذا. بيش هذا يكمل ان شاء الله؟ يكمل 200. وهذا الحج ابو رعد الغالي، شوف الشغل مالته نظيف ان شاء الله. في الشارع التراب القديم ورا الوقفة مال سوق بغداد. ربي يرزقك عم ابو رعد الغالي. طيب انت عنابر زوج على 20,000. هاي العنابر عنابر سرة زوج على 20,000. لاني ب 75,000 بنابك زوجهم 75,000. يم عماد تركي. وتحياتنا للسيد، ربي يحفظك سيدنا الغالي. حياهم الله. منورين عمي ابو مريم الغالي. هاي بيش البلابل؟ ب 10 الواحد. السلام ورحمة الله. بلابل وحشيات التك على 10,000. حج ابو حسين الطيب تحياتنا له. على راسي عمي ابو حسين. وهنا ابو مريم يجيب حمام زاجل معروف ببغداد الجديدة. على ايش قد ذني؟ على 12. زوج على 12,000 ذني. يا حازم العراقي شلونك اخوي؟ شلون اخبارك حبيبي؟ اليوم حازم العراقي عايف الارافل وجايب لنا تور. رقم واحد انت بالارافل عمي. اني على ايش قد حبيبي؟ على 25 وبهم مجال. زوج على 25,000 وبهم مجال، والفوق حازم؟ زوج على 25,000 وبهم مجال. المعوز طيره معوز فحل عادي ما يوقف يا حازم اخونا الطيب. 25 على 25. عاشت ايدك اخوي. يجي وانا خادم مرتب انت. رافل بالاج باصفر باحمر باسود. لان رافل باصفر يم اخونا الطيب حازم العراقي. مرتب انت حبيبي. حازم على ايش قد ذني حازم؟ على 12 هذني على 12,000 نهايتين. ايش قد العدد؟ العدد 55. يم حازم العراقي. اعذرونا رافل ماكو لان تعرفون بداية الموسم، فعشاق الارافل ياخذوهن ما يخلوهن. هذني على 12,000. رمانيات بيتنجانيات وبيهن شذاري. شنو حازم؟ قليلات اخر ما تبقى. أيوة. على ايش قد؟ على 15. زوج على 15,000. بدلني الارافل اللي لقيناهن يم حازم. اعذرونا شباب. هذني كاري. هذني ب 75,000. زواج الكاري بيض قليزيات. هذني ب 75,000. هذني الزواجل ب 75,000. بيع حبيب. باعن؟ والله مبيوعات الولد صاحبنا بالديوانيه. تحياتنا لك ولو شايفين الف خير اثنيناتكم. على ايش قد مباعن؟ هذني على 20 باعن بس فحل. مباعن على 20 فقط فحل. مال مطيار ذني جاهزات؟ ضمان مطيار ذني على الفكه. مبيوعات. مباعن على 20,000 اعذرونا شباب. ايش قد عددهن حازم؟ العدد 46 فقط فحل. شايف الف خير حبيبي حازم. الزواجل. الزواجل الزوج على 10 وللطيبين على 10 على 6. وذني؟ هذني الزوج كلها على 10. اذا اختيار على 12. ربي يرزقك حبيبي. تلقيط على 12 بيعه واحدة على 10 وذني؟ على 10 وبيهن مجال للطيبين. على 10 وبيهن مجال ذني الزواج بيهن مجال. ربي يرزقك يا غالي. ومرونا امر. هاي الزواجل الزوج على 10,000 وبيهم مجال. وينك حبيبي؟ ابو علي بيت ذني. تم البيع؟ تم البيع 40. باعن ب 40. شايف الف خير اخوي. اشكرك حبيبي. نهاية الزوج على 10؟ زوج على 10 وبهم مجال للطيبين. زوج على 10 وبهم مجال. لا تنسونا لايكات ومشاركة رحم الله والديكم. بيت ذني حبيبي؟ حبيبي ب 30 وبهم مجال. هذني ب 30 وبهم مجال. وين موجودات ذني؟ يم محل عبيد ابو البلابل. على الراس حجي عبد ابو نجم الطيب. لا تنسونا تحياتنا لك وله ومشاركة رحم الله والديكم. هاي الزوج على 5. افراخ الدجاج العربي زوج على 5000. اخوان لايكات فيديو لوجهكم. محل حج عبد الطيب. محل عبيد. الحمد لله على سلامته. ادعوا له ادعوا له ادعوا له بالشفاء العاجل. وذني حبيب الاكبر منهن. هذني الزوج على 7 وبهن مجال. هذني الزوج على 7000 وبهم مجال. الله لايكات اخوان ومشاركة ودير بالكم على محمد رحم الله والديكم. ممنون يا طيب. على ايش قد حجي عبد؟ تك على 15,000. وين ابو العشرة عندك؟ وهذا على 10,000. هذني حجي عبد تك 25. وعنده بلابل طواره، عنده بلابل اليفات، عنده هاي المينا. المينا على ايش قد؟ المينا على 15 اليفة قفص. هاي البلابل تك على 25. بلابل مخاليف مال يا محافظة؟ مال محافظة ديالة. هاي طيور الحب حبيب. الشكري الزوج على 20 والعادي العادي على 15 والشكري على 20. حبيبي ربي يحفظك. شكرا يا ورده. حبيبي حسن الله يساعدك اخوي. على ايش قد اليوم؟ الزوج على 10,000. عنده فناجز عاديات وعنده جامبو وعنده ابو خد الاسود. واهم شيء اليوم شنو؟ الفناجز اكيد طبعا. على ايش قد حبيبي؟ ها عيني زوج على 20,000. بين خد اسود وخد برتقالي حجم وسط. زوج على 20,000. عيني هذا الجامبو على ايش قد؟ زوج على 35. بين half orange، بين orange، بين نمري، بين ابو خد الاسود. فناجز جامبو. حبيبي حسن هذا ب 15,000. زوج على 15,000. طيور حب الوان حلوة ما شاء الله وبيهم مزاويد. بين هنا بالمجموعة تقدرون تاخذون منهم مزاويد. زوج على 15,000. الكل مايات ذني. حبيبي حسن ذني اخوي زوج على 20,000. تركيبات rainbow وبيهن رينبوات مستوى ضعيف، بيهن شكريات مسبعات. شاهدوا اخواننا الاعزاء وجبة مع طيور مغرده يم اخونا الطيب حسن النجفي، سوق بغداد الجديدة. رقم تليفونه موجود، اتصلوا بيه ما يقصر وياكم. حبيبي حسن ذني على ايش قد؟ هذني الزوج على 25,000. زوج على 25,000. هذني حسن حبيبي، هذني الزوج على 50,000. فول وردات وتراكيب ذني. جرمو فول وردات تراكيب. هذني الرينبوات، هذني ب 45,000. شوف حب rainbow ب 45 وبيهم مجال. على 15 هولنديات امهات عيون الحمر فيهم fallow على 15، الزوج على 15,000. ذني ال rainbow حبيب زوج 45,000. وللمعاميل يتدللون. زوج 45,000 وبيهم مجال، مستوى حلو. هذا اللاسونج زوج على 45,000. هاجرمو لاسونج، هاجرمو لاسونج زوج على 45,000. امايات كبار full وردات، الاسعار كلها بيها مجال. تعالوا الحسن النجفي ما يقصر وياكم. حبيبي حسن بني زوج على 60,000. تكساس، تكساس ولاسونج حجم اوروبي خشنات. حبيبي هذا الموزمبيقي على شقد؟ تك 35، نثيه واثنين في حله، تك على 35. هاي الغنادير اخويا زوج على 40,000. هاي الغنادير. وهذني الزوج على 25,000. واذا زوجين 45. غنادير خضر. ذني حبيبي زوج على 40,000. هاي الغنادير زوجين 75. هذني حبيب قلبي زوج 45، زوج 45,000. وبخدمة الغوالي. هاي الكوكتيلات بيش هذا؟ هذا الابيض ب 80، هذا وحده ب 80، وذني الزوج 70. شكري زوج على 70، خشنات ومايات كبار مثل ما تشاهدون. وذني؟ هذني 40. هذني الزوج على 40. الحبشي مايات، كوكتيل الحبشي، كوكتيل حبشي. هاي الغنادير اللي عندك هنا كل مثي وفحل عازلهن. عاشت ايدك اخويا. زوج على 50، زوج على 50,000. يدور غنادير مزاوي عنده هنا نثي وفحل، هنا نثي وفحل، عازلكم اياهن. على ايش قد حبيبي؟ هذا التك ب 15، جواب 10. هذا التك على 15، هذا مال دياله مال خانقين، جو على 10. البغدادي على 10,000، هذا على 10 وهذا على 15. على 40,000. على ابو البدره خشنات تك على 40,000، تك على 40,000. مخاليف وخشنات وعلى التغريد بلاب البدره. حبيبي عمو ربي يحفظك يا ورده. بيت ذني حسن؟ ذني اثنينات 150، طيروا فحل بلبل سوري. ذني نثيه وفحل اثنينهن 150,000. فول الافه نثيه وفحل. بلابل شاميات سوريات ذني، وعنده بلابل هيمالايا هسه راح نشوفكم اياهن. الحلو محل حسن النجفي منوع، تريدون بلابل كوكتيل غنادير فناجز طيور حب. مقابل امير الكويتي ابو العلاجات، ثالث فرع اخواننا الاعزاء. حبيبي حسن الغالي، المفاجأة الكبرى نختم بالهيمالايا. على ايش قد الهيمالايا؟ نعم. اي هذني ب 200,000. هذني ب 200,000 مع القفص؟ لا بدون قفص. بدون قفص ب 200,000. فحل مشجر وصار درجة أولى. بلابل هيمالايا 200 وحدة ينباع، صار اثنينات ب 200. عاشت ايدك اخوي. هذه بلابل هيمالايا 200,000 بدون قفص. الفحل مشجر بيه بياض بجناحه. بجناحه وبذيله. وبذيله. ربي يرزقك حبيبي ابو فلاح. شوف خشنه كلش درجة أولى. تحياتنا لك واسال الله ان يرزقك يا طيب. والله ودي. هذا سعره 150,000 دره. سعره 150,000 بعده مخلف صغير. كناريات على 50,000، الفحل على 50، mosaic و red black، والنثية على 25، يعني الزوج ب 75. كناري mosaic و red black، زوج على 75,000، نثية وفحل. محل سعيد. شاهدوا الالوان اخواننا الاعزاء، شوفوا لنا الالوان ما شاء الله كلش حلوات. عمو هلا شلونك؟ شلونك حبيبي عمو؟ الله يعطيك الصحة والعافية يا طيب. ليش الملكيات حبيبي؟ زوج على 30، حمام ملكي. وهاي الكناريات وجبة يم اخونا الطيب ابو زهراء على 75,000. فول الفول، فول الفول، شيرازي سوبر شيرازي. شاهد اخواننا الاعزاء، بالوجه يغرد ما يستغرب. هاي الكناريات ما شاء الله، حتى حب الرمان ايضا موجود. كناري الاحمر red black والمفتل، خدمة الطيبين. ال gloster، البلابل على الجد حبيبي، البلبل على 80، الافه وتغريد. الفناجز عند الزوج على 10,000، فناجز عاديات زوج على 10,000. طيور الحب عند الزوج على 15، هذني العاديات الزوج على 15,000. الهولندي ابو عيون الحمر الزوج على 20,000، اميات كبار. هذا الزوج على 20,000 وهذا على 15,000. الوان حلوة. هنا شكريات وتركيبات، الزوج على 25,000 وبيهم مجال. كوكتيل شكري الزوج على 75,000. كوكتيل شكري زوج على 75,000. الغندور الاخضر الزوج على 30,000. قناديل خضر الزوج على 30,000. والاصفر الزوج على 45,000. واعذرونا على التقصير يا طيبين، تحياتنا للجميع. 35 ذني ب 35 كوجنات، دجاجه بياضه كوجنات. ال angel حبيبي زوج على 12,000. اسماك ال angel زوج على 12,000. وهذا الصغار angel صغار زوج على 4,000. هذا الكوبي 4 و5، 4 سمكات ب 5,000. وال molly نفس السعر، 4 سمكات ب 5,000. اسماك ال molly. وال goldfish زوج على 5,000. اسماك ال goldfish نفس الشيء، نفس السعر. وهذا ال molly الاسود والله 4,000 الزوج 4,000. هذا 4,000 الزوج على 4,000. هذا بالون، هذا حبيب، هذا 12,000 ال cichlid، الزوج على 12,000. cichlid cichlid وببغاء على 12,000. عاشت ايدك. وهذا 50 زوج على 50، قرش البينو اليف. وهذا 10,000 الزوج على 10,000. هذا الزوج على 10,000. هذا حبيب قرش الوحشي 15 الزوج على 15,000، قرش وحشي. هذا حبيبي الاوسكار 50، القرش الوحشي 65. وهاي الببغاء هاي 25,000. عاشت ايدك اخويا. هذني 15,000 الزوج، الزوج على 15,000. هنا الزوج على ايش قد؟ 3,000 الزوج على 3,000. بهن كوبي ابن الفيل وسولتير و molly ومايات، وبخدمة الطيبين. اي واحد يجي من طرف ان شاء الله ما يقصر وياه.